بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن واحد من اعظم واجمل ويعني نبات الطب اللي مش واخد حقه والله خالص، وارخص واقوى النباتات الطبيه على وجه الارض، نبات لبان الذكر. دواء رباني انت مش متخيل. احنا النهارده هنتكلم عن 8 استخدامات للبان الذكر. لا يمكن. نبات قوي جدا، فعال جدا، رخيص جدا، في المتناول بتاع كل الناس، ورغم كده وكده يعني هو مش واخد حقه. مش بنتكلم عنه كتير جدا من الاطباء ما يعرفوش المعلومات والدراسات الاكلينيكيه اللي اتعملت عنه، بس طبعا عارفين الكلام ده بره في امريكا وفي الهند وفي الصين وفي كمان الدول الأجنبية الأوروبية زي مثلا روسيا، كلهم يعرفوا المعلومات بتاعة لبان الذكر، كلهم بيستخدموا لبان الذكر بانتظام. وأنا عشت في وسط الهنود يا جماعة سنين طويلة، وشفت الهنود وهم بيستخدموا اللبان الذكر ده كشيء أساسي في حياتهم، نظرا للفوائد الجامة الرهيبة اللي هنحكي عنها في حلقة النهاردة، والدراسات اللي اتعملت عنها عن لبان الذكر في حلقة النهاردة. شوف، مبدئيا لازم تعرف حاجة مهمة جدا، هي الفرق بين الصموغ. لان انا دايما لما كنت بكتب على صفحة الفيسبوك عندي المقالات كنت بشوف التعليقات بتاعت الناس، فكنت بستغرب. هم مثلا كنت اتكلم عن الصمغ العربي يقولوا ده لبان ذكر، اتكلم عن المستكة يقولوا ده صمغ عربي. يا جماعة احنا عندنا اشجار متعددة، الاشجار دي اما احنا بنجيب السكينة ونضربها في الشجرة تقوم الشجرة تعيط، نقوم احنا نجمع الدموع بتاعة الشجرة دي، ده هو كده الصمغ بتاع الشجرة. ففي أشجار كتير، يعني الصمغ العربي ده بيطلع من الصنط اللي هو نبات الأكاشيا. عندك كمان حاجة زي اللبان الذكر بيطلع من شجرة تانية، المر بيطلع من شجرة تالتة، المستكة بتطلع من شجرة بتطلع في اليونان وقبرص رابعة. فأنا لما أتكلم عن لبان الذكر مش هو المر، مش هو الصمغ العربي، مش هو المستكة، دي كلها صموغ متعددة مختلفة، فمش زي بعض. المعلومة دي مهمة جدا، لأن كل الناس أو ناس كتير كانت بتكتب في التعليقات هذا الكلام. اجي اتكلم عن المستكة يقول اللي هو البان الذكر، يعني اتكلم عن الصمغ العربي اللي هو المستكة، يعني لا، المستكة حاجة، المر حاجة، لبان الذكر حاجة، الصمغ العربي حاجة تانية خالص. بس هم كلهم اسمهم الصموغ. والصموغ دي بتيجي ازاي؟ اللي احنا زي ما انا قلت لكم، اللي احنا بنجيب الشجرة وبنقعد نقطع في الشجرة، فنتيجة رد الفعل بتاع الشجرة اللي هي بتفرز هذه الصموغ عشان تعمل التئام للجرح اللي انت بتعمله فيها، فالجرح الصموغ دي احنا بنجمعها وبنستخدمها. واحد من اشهر الصموغ اللي بتستخدم في الصناعات، وهو مش بيستخدم عن طريق الفم في الطب، اللي هو المطاط اللي بيتعمل منه الكاوتش يا جماعه. ما المطاط ده بيطلع برضه بنفس الطريقه وبنفس القصه. طيب، ايه هي الاستخدامات والدراسات اللي اتعملت عن نبات ربنا، النبات المعجز، نبات لبان الذكر؟ شوف، اكتب معايا ورقه وقلم، اكتب معايا لو سمحت. الموضوع ده مهم جدا، النهارده لازم تعرف الفوائد وتحفظها بتاعه لبان الذكر، وما ينفعش يخلو بيت من لبان الذكر. رقم 1، 5 دراسات عن دور لبان الذكر في الخشونه. لا يمكن، 5 دراسات. يعني اي حد عنده خشونه، من اساسيات علاج الخشونه هو استخدام لبان الذكر يوميا. 5 دراسات، انت متخيل؟ 5 دراسات. طيب، في نبات تاني انا كنت اتكلمت عنه في الخشونه لو تفتكروا، نبات جبار برضه وفظيع وفعال جدا برضه، عليه دراسات في الخشونه، وبيبني كمان العظم، مش بس كمان بيعالج الخشونه، كمان بيبني العظم. حب رشاد. يبقى انا لو عندي خشونه، ما ينفعش ابدا اللي انا ما استخدمش حب الرشاد ولبان الذكر يوميا، فعالين جدا وعليهم دراسات كتيره خالص. يبقى رقم 1 الخشونه. رقم 2 الالام عامه، عندك الم صداع مزمن، الم في مفاصلك، الم في عظمك، ألم في كليتك، ألم في جنبك، الآلام عامة هو مسكن خطير للآلام. هذا رقم 2. رقم 3 التهاب القولون التقرحي. شوف بالراحة كده، احنا عندنا مجموعة من الأمراض اسمها التهاب القولون، أو الأمراض اللي بتسيب القولون بالالتهاب، من ضمنها التهاب القولون التقرحي، من ضمنها الكرونز، من ضمنها كمان اللي هو القولون العصبي،
لبان الذكر فعال جدا في التهاب القولون عامة، اللي هي بتكون من ضمن أعراضه الإمساك المزمن، الانتفاخ المزمن، الإسهال المزمن. الثلاث أعراض دول مرتبطين بالتهاب القولون. لو أنا استخدمت لبان الذكر بانتظام، لو أنا عندي التهاب قولون تقرحي، لو يفيدني جدا، ومش عنده دراستين في الموضوع ده على فكرة. لو أنا عندي انتفاخ مزمن يفيدني جدا، لو أنا عندي إمساك مزمن يفيدني جدا، لو أنا عندي إسهال مزمن يفيدني جدا. فلو أنت عندك أعراض من أعراض التهاب القولون، سواء كان التهاب قولون تقرحي أو غيره، ننصحك باستخدام لبان الذكر، فهو فعال ومنشور عنه دراسات كتير. طيب، رقم 4، دمار الأوعية الدموية نتيجة ارتفاع سكر الدم. كان أساتذتنا بيعلمونا دايما حاجة مهمة جدا، يقول لك إن السكر بيدمر الجسم إزاي؟ ليه السكر مرض خطر جدا؟ لأن السكر لما بيعلى في الدم بيقوم يعمل تفاعل بينه وبين بروتينات الدم والبروتينات بتاعة الأوعية الدموية، وبيدمر الأوعية الدموية، بياكل الأوعية الدموية، وبياكل الأعصاب، وبياكل العين، وبياكل الكلى ويدمرها. وكان أساتذتنا دايما يقولوا لنا مثال ظريف جدا، يقول لك هات برميل خشب وحط في البرميل الخشب ده ميه مسكره، واقفل على البرميل ده لمده 10 سنين، هتلاقي بعد 10 سنين وانت بتفتح البرميل ده البرميل اتاكل تماما. ده اللي السكر بيعمله في الاوعيه الدمويه، بياكل الاوعيه الدمويه، بياكل جسمك. لبان الذكر لو استخدمته بانتظام، لو انت مريض سكر، عندنا دراسه بتؤكد ان لبان الذكر بيحمي الاوعيه الدمويه وبيحمي عينك وبيحمي كليتك من الدمار اللي ممكن السكر يعمله لك. فبالتالي انا لو مريض سكر يوميا لازم استخدم لبان الذكر، وانا هقول لك الطريقه. اعاده بناء كولاجين البشره، دايما حتى كان الستات كتير خالص كانوا بيستخدموا لبان الذكر عشان موضوع التجاعيد، وهو منشور عنه دراسه في ذلك، اللي هو بيمنع العجز اللي بيظهر على الجلد، زي القصه بتاعه التجاعيد اللي بتحصل عند بعض السيدات، والاعراض الاخرى اللي بتكون مرتبطه بعجز البشره او التقدم في السن. رقم 6، التوتر المزمن. واحد من الحاجات الجميله اللي بيعملها لبان الذكر اللي هو وقف في موضوع التوتر ده خالص. سواء عنده توتر، عصبيه، قلق، لبان الذكر بيعالج هذا الموضوع في دراسه عندنا لذلك. رقم 7، طبعا الاستعمال ده كل الناس عارفينه. اي حد مدخن، اي حد عنده مشكله في الصدر، حد عنده حساسيه صدر، ده اشهر استخدام لبان الذكر. اشهر استخدام ليه هو موضوع اللي هو بينظف الصدر من الالتهابات وبيشيل الحساسيه بتاعه الصدر. مهم جدا جدا لينا الايام دي. احنا قلنا الايام دي انت محتاج تكون الرئه بتاعتك قويه جدا قدر الاستطاعه. عليك وعلى استخدام لبان الذكر يوميا يخلي الرئه بتاعتك قويه جدا ويعالج لك حساسيه الصدر تماما. رقم 8، التهاب الكليتين. التهاب الكليتين المزمن يا جماعه لبان الذكر بيوقفه، ومع الوقت التهاب الكليتين لا قدر الله ممكن يعمل كسور كلوي. لو انت استخدمت لبان الذكر بانتظام هيوقف لك التهاب الكليتين نهائيا، فبالتالي ربنا ان شاء الله ينعم عليك بالشفاء. دول 8 دراسات اتعملوا عن النبات المعجز الجميل لبان الذكر الرخيص الرباني. هنستخدمه ازاي؟ دي حاجه مهمه جدا. شوف، عندك طريقتين لاستخدام لبان الذكر. اما تجيب نص معلقه صغيره من لبان الذكر وتطحنها وتقسمها على مدار اليوم. يعني ممكن ان انت تحط مثلا النص معلقه دي على كوبايه زبادي وتقسم كوبايه الزبادي دي على مدار اليوم، او ممكن تحطه على عصير. او اللي انت عندك طريقه تانية اللي هي معظم الناس بتعملها، مفيش مشكله برضو، اللي احنا نجيب معلقه صغيره من لبان الذكر وننقعها طول الليل في الميه، طول الليل ننقعها في ميه سخنه ونسيبها طول الليل، واول ما نقوم الصبح من النوم بنقوم نشربها. احنا متعودين مع بعض وانا محفظكم، اول ما بنقوم من النوم بنعمل ايه؟ اول حاجه بنعملها اول ما نقوم من النوم لازم نشرب ميه. ده رقم 1. انا بعمل كده اول ما اقوم من النوم، لازم اخد ازازه الميه الصغيره لازم، وبعدين بقوم اخد معلقه كبيره عسل لازم، وبعدين ممكن اخد بعدها مثلا فطاري، او ممكن اخد قهوتي او شاي بعد طبعا بعد ما ناكل اكله خفيفه. انت ممكن مع بعد الميه والعسل تاخد معاه كمان المنقوع الجميل بتاع لبان الذكر. لو انت عاوز طبعا الكليتين بتوعك يكونوا اقوياء، لو انت عاوز الركب بتاعتك تكون قويه، خلي بالك لبان الذكر الشيء اللي بيعالج الركبتين كمان بيعالج الظهر، لان الظهر ما هو الا مفاصل. الالتهاب اللي بيحصل للناس في الظهر ده ما هو بيكون برضه ضعف في المفصلات بتاعه الظهر. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. لو سمحت لايك، سبسكرايب للقناه ما تنساش، عشان انا هنزل لك فيديوهات بانتظام عن فوائد واسرار النباتات الطبيه.
وما تنساش تبعت لما الفيديو ده لو سمحت لاصدقائك على الواتساب، وتشاركوا كمان على الفيسبوك. اشوفكم على خير في الحلقه اللي جايه من اسرار الفوائد. شكرا للقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبيه واسرار وفوائد النباتات الطبيه، والجديد في عالم التغذيه العلاجيه لصحتك ولصحه عيالك. اشوفك على خير.